العالم الاخر منوضين حيحه على هادي المروك، الكوكوط، الكيكوطه، القهوه. كريغلاتي، ملي كتجيو تقلبوا كتبوا cocotte café غادي تلقاو هادي. علاش كريغلاتي؟ دابا اللي كتسميوها نتوما الكيكوطه، الكوكوط، cocotte-minute، هادي كريغلاتي بالعربي شنو كتسمى؟ طنجره الضغط، ياك؟ طنجره الضغط، حيت كيطيب داكشي بالضغط. ديك ديال القهوه، العصاره ديال القهوه، كي كدير القهوة طلع، فهمتي؟ كطلع في ديك الصفايه وكتخرج الفوق، حتى هي بالضغط، la pression، حتى هي كوكوط ديال القهوه. واخا هي كاين اللي كيقول لها العصاره طاليان، كاين اللي كيقول لها عصارة ديال القهوة tout court، كاين اللي كيقول لها الكوكوط ديال القهوه، فهمتي؟ على حسب كل منطقة وكيفاش جاتها كانت. ما هي كلمة صحيحه، ولا كتبتي cocotte café في جوجل غادي تخرج لك، فهمتي؟ وغادي تخرج لك هكا مكتوبة cocotte café. وكاو زعما بغيتي تشريها هذه اولا. مسحي مسحي الكبيده، الفيديو راه غتولي ضحكوا شوية انت وخواتاتك اللي جيتو كتضحكوا على سيادكم. هذه الاولى. ثانيا قال لك المروك، قال لك القهوة تاعهم. لا لا، ما كنهضروش على الحبوب ديال القهوه، كنهضروا على الطريقة باش كتصايب القهوه، قوامها. بحال مثلا اتاي اللي كنقولوا الشاي المغربي او اتاي المغربي، حنا ما كنهضروش على النبتة ديال التاي، حنا ما كنشدوهاش وكناكلوها كنغززوها حبوب. واخا الكبيده ديالي؟ لا، فهمتوا كريغلاتي؟ كاين الشاي على الطريقة التركيه، كاين الشاي على الطريقة مثلا المصرية اللي هي تقريبا كتشبه التركيه، كاين الشاي بالطريقة الفرنسيه. كل بلاصة وكدير الشاي بطريقتها. بحال حنا عندنا في المغرب عندنا بزاف ديال الطرق. مثلا عندنا واحد اتاي في الشمال كيتسمى شمالي او اتاي بزبلو، يعني كيكون الكاس شباري هكذا بداك النعناع ديالو وقوامو. كاين كيتسمى الاتاي الصحراوي، هو ديال المنطقة الجنوبية ديالنا، داكشي نتاع قلب شرق، شقلب قلب شقلب قلب شقلب، حتى كيخليو لك التخت ديال التاي هكذايا، سميتو النخاع ديال اتاي. وكاين اتاي العادي اللي كاينه في الاغلب ديال المناطق، البريرد، القوام، يا اما بالشيبه يا اما بالنعناع، يا اما المهم يا اما داك العشوب مخلطه وكذا. هذا هو اللي كيتسمى اتاي مغربي، وبالطريقه المغربية وبالقالب ديال السكر ولا السكر مقصص. المهم على اي كيتسمى اتاي مغربي، يعني الطريقة. فكذلك بالنسبة للقهوه، القهوة على الطريقة المغربية كيف ما كاينه كيقول لك امريكان اللي هي ال allongée على الطريقة الامريكية. واش كتعني ان الولايات المتحدة الامريكية هي مولات القهوة؟ لا، فهمتي؟ ملي كنقولوا café italien فعلى الطريقة الايطاليه، فهمتي يا كريغلاتي؟ اما ثاني كنقولوا الطريقة المغربيه، فالطريقه المغربية مع القرفه مع شوية ديال العطور وداك الشيء وبالتاويل ديالها وطحن وقاد، بحال كي قال هذا السيد هذا. نتوما كتيقوا في الكور داكشي تاع يا الكاوري ما راناش مليح، وسمعوا هذا اش كيقول. This is my take of the Moroccan coffee. Now, traditional Moroccan coffee takes a whole bunch of عاود عاود عاود. This is my take of the Moroccan coffee. Now, traditional Moroccan coffee takes a whole bunch كريغلاتي، انا عارفكم ما تقدروش تقولوا القهوة على الطريقة الشاشائريه حيت نتوما كتصايبوها على الطريقة التركيه. شت، وخليوها بيناتنا. كاين اللي كيديرها على الطريقة الفرنسيه. ما ساق لكم حد الخبر.